الإناث ننتظر انطلاقة هذا الشوط لنبحر وإياكم هنا في أرضية في هذا الميدان. إذا بسم الله وعلى بركة الله انطلق أول الأشواط. شوطنا الرئيسي ينطلق هنا أمامكم مباشرة في الكادر العلوي. انطلق مع أول المنطلقات لأرى هناك فراشة. إذا من بدأ تفرش الميدان فراشة اللطيف بن سعد بن عبد اللطيف في مقدمة هذا الشوط، ولكن أرى التغيير السريع الذي طرأ على مقدمة هذا الشوط. اللي في ثالث شغف من بدأ إذا بإعلان الشغف للشيخ علي بن عبد الله الثاني. يا سلام يا أهالي الدوحة، أهالي الدوحة متواجدين في هذا الشوط. يا سلام يا الشغف، الشغف ولع الشوط. الله يا الشغف ماخذ اختيارها في هذا المضمار وتكرر هذا الانتصار على أرضية الميدان وسط هذا الحضور الجماهيري الغفير. والتصوير والجماهير واقول عيني عليك بارده بسم الله عليك. كل العيون اللي تشوفك يكفي الله شرها. الله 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 يا شغف. بعدت المسافه من فريق الوعب حيث وصلتني هذه المعلومات انها من فريق الوعب ولا زالت علي بن عبد الله الثاني. سلام الدوحه، سلام وتحيه واحترام على مالك هذه النوعيات وعلى هذه النوعيات التي تتواجد هنا في ارض الاصاله في مدينه سويحان في مهرجان سلطان بن زايد التراثي الذي يقام في نسختها العاشره هنا في ميدان سويحان. يا سلام يا شباب، خلوني اعلم، رويال لجمعة خاطر في ثاني المراكز وحرك اللي بتحرك، واللي في ثالث المراكز مزيد في ثالث المراكز سيف المنصوري. ولكن اعود والعود واحمد مع الشغف. يا سلام يا الشغف، شغفة تهانينا والناموس لمالك الشغف الشيخ علي بن عبد الله الثاني. سلام الدوحة، سلام اللي في ثاني المراكز. رويال لجمعة خاطر وفي ثالث المراكز سيف